السلام عليكم ورحمة الله. كيف الحال شباب اليوم في معانا كيا سيراتو موديل 2015. السيارة هذه فيها هزة على طول، هزة موجودة فيها. فنبدأ نفحص السيارة، نشغلها. ما أدري إذا حاسين فيها الهزة اللي فيها. لمبة تشيك انجن ما في. فنروح لجهاز الفحص، ندخل على الانجن، ليدد اول، ترابل كود، نقرا الاخطاء، هيتد اكسجين سنسور، هيتر بانك 1 سنسور 1. ما راح يعمل اي رجة، ولكن له علاقة، بس اعتقد ما راح يعملها. والاي سي ريفرنس بريشر اللي هو حساس الضغط تبع الهاي بريشر اللي في المكيف. طيب نجرب ندخل على اللايف داتا، نشوف في مسفير كانتر تبع كيا وهونداي. في احيانا بعض السيارات الموديلات يكون فيه، وبعض الموديلات ما يطلع شيء. فنشوف الحين ايش بيطلع عندنا. شايفين الهزة اللي في السيارة؟ هذا على طول يكون هنا في الآخر. ايوه، هذا التوتال كونتر اوف ايميشن ريفوليوشن. مثل ما شايفين هنا عم يعد. مين هو اللي عم يعد؟ لا، هذا اوف توتال. هنا السلندر الرابع. اذا السلندر الرابع في مشكلة. نطلع لبرا بالسيارة. السلندر الرابع هذا هو، نحط الفيش ولا كأنه في شيء، ولكن هنا نجرب نشوف السبارك اللي هنا موجود ولا لا. مثل ما شايفين في سبارك، سامعين الصوت. إذا الخطوة اللي بعدها الحين بفك البوجي ونشوف ايش وضع البوجي. ممكن يكون البوجي خربان. بفك البوجي ونتابع. الآن شباب مثل ما شايفين هذا البوجي طلعته. مو شكل البوجي في مشكلة. فالحين أنا برأيي إنه الخطوة اللي بعدها نفحص الإشارة تبع البخاخ ونشوف الإشارة تبعه سليمة ولا لا. برجع بركب البوجي ومنتابع بفحص البخاخ. الآن شباب وصلنا السكوب نشوف الإشارة هذه تبع البخاخ. شغل السيارة. السيارة اشتغلت. مثل ما شايفين شباب هاي الإشارة تبع البخاخ. هذه وقفتها الإشارة. شوفوا هنا ما هذا البخاخ بيفتح ما بيسكر. عرفتوا؟ ارجع اشغلها. شايفين كيف؟ الآن بروح بحط على إشارة البخاخ اللي هو شغال 3. بعدين ندخل هنا. مثل ما شايفين شباب، شايفين هذا الجزء؟ شفتوه؟ هذا المكان اللي البخاخ الإبرة ترجع مكانها.
فالظاهر الحين انه عندنا في بخاخ في مشكلة، فبفك هذا البخاخ وببدله ونرجع نشوف السيارة. الآن شباب مثل ما شايفين هذا البخاخ القديم، وهذا البخاخ الثاني اللي ركبناه عليها، ولكن هذا فيه شو مختلف. هذا البخاخ تبع سنتافي. المهم وصلنا بالهادي البنات، ووصلنا السكوب على خط السيجنال، وهنا كمان بندخل على اللايف داتا كمان عشان نشوف المسفير. شغل سيارة. الآن نشغل السيارة ونشوف السيجنال كيف شكلها. مثل ما شايفين البنجا صار تمام، وهنا السيارة صارت ما بقى فيها رجة. نجي هنا للجهاز ندخل على المسفير اللي كانت ظاهرة عنا. مثل ما شايفين ما بقى فيه عد مسفير ابدا. فالحين عندنا بخاخ عاطل في هذا الفيديو، وما كان فيه اي عطل ولا شيء. فاذا عجبكم الفيديو شباب يا ريت تشتركوا بالقناة، واللي عنده اي استفسار ممكن يخليه في التعليقات، واللي عنده اي سيارة ممكن يحب يبغى يعملها صيانة او اي شيء ممكن يتواصل معي في الواتساب. شكرا لمشاهدتك للفيديو.